بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم عن ظاهرة نفسية أو ظاهرة أكيد كلنا مرينا بيها، كتير من الناس مرت بيها فعلا. والغريب إن الحاجة الغريبة اللي فيها الوحيدة هو اسمها، والمفاجأة التانية إن هي إن إحنا كل واحد فينا متصور إن حاجة خاصة بيه هو لوحده، لكن اكتشف ان ده يعني ظاهرة موجودة، ملايين من الناس عاشتها وشافتها، وكل واحد فينا فكر ان هو لوحده اللي عايش مثل هذه الظاهرة. الظاهرة دي اسمها الباريدوليا. الباريدوليا ايه ظاهرة الباريدوليا دي؟ اغرب ما في الظاهرة دي هو اسمها. احنا ما سمعناش عنه، كتير من الناس ما سمعتش عنه. الباريدوليا ده هو انك انت ايه يعني. خلينا نبدأ الموضوع من اوله. انت ما شفتش مرة انك قعدت مثلا بصيت للسحاب، حسيت انك انت شايف فيه صورة؟ طيب ما بصيتش مثلا في القمر مثلا وحسيت انك شايف فيه صورة انسان او حيوان او حاجة زي كده؟ ما بصيتش مثلا في حاجات كتير في حياتك، ممكن تشوف اشكال كده موجودة وتلاقي فيه صورة طلعت لك من وسط الاشكال دي، صورة محدش غيرك يمكن هو اللي شايفها. هي دي اسمها ظاهرة الايه؟ الباريدوليا. الغريب ان هو ظاهرة الباريدوليا دي ظاهرة ان حتى يعني اللحظة ديت مفيش تفسير علمي لها، يعني سواء ان الانسان ربما بيشوف اللي جواه، مش بيشوف الاشياء اللي بره اكتر مما يرى الحاجات اللي جواه. البارادوليا دي هي ظاهرة نفسية فعلا، بيتخيل اشكال حقيقية من مؤثرات وظواهر عشوائية زي الاشكال على سطح القمر والغيوم وكده. اللي تختلف الباريدوليا دي حسب المزاج الشخصي للإنسان. يعني لما يكون الإنسان خايف ممكن يشوف الأشكال تخوفه، تزود من خوفه. لو كان فرحان ممكن يشوف حاجة وشوش بتضحك. لو كان مثلا يعني متضايق ممكن يكون شايف حاجات حزينة أو وجوه حزينة، رغم كده انها ملهاش وجود حقيقي ابدا. مفيش وجود حقيقي للصور ديت سوى انك انت اللي بترسمها في خيالك، بتشوفها. حتى ممكن على فكرة ممكن انك تشوفها في صورة تضير عينك ترجع ما تشوفهاش تاني، ما انتش عارف تجيبها تاني، كأن الصورة راحت. فهل الصورة دي بتطلع من العقل الباطن مثلا؟ هل الإنسان بيطلع مخاوفه ويطلع يعني هواجسه في الصور ديت؟ وعلى فكرة ده اللي عمله أطباء نفسيين، هنتكلم عنهم في نهاية الكلمة إن شاء الله. نهاية الفيديو ده هنتكلم عن طبيب نفسي عمل اختبار حقيقي لموضوع الصور وكيف تراه، وده يعني اختبار له أسسه وعلم كبير. وهذا الرجل رغم انه مات صغير الا انه مؤثر. يعني الاختبار بتاعه هو عاش عليه 3 سنين، حتى الان في اكتر من 3000 كتاب اتعملوا على الاختبار بتاعه اللي هو عمله، وهنتكلم عنه ان شاء الله. نكمل مع موضوع الباريدوليا ده. الباريدوليا ده انت ممكن مثلا تبقى انت تشوف اشكال في السحاب مثلا. بدأ ازاي الباريدوليا ده؟ بدأ يعني اكبر مثال فيه كان سنة واحدة مكسيكية كان اسمها ماريا، وشافت قطعة خبز محروقة. قطعة الخبز دي تخيلت ان عليها صورة العذراء مريم. هي طبعا هي مش صورة العذراء مريم على وجه الحقيقة، بل يعني وجهة نظر ان هي الصورة المرسومة في الكنائس عامة للعذراء مريم. هي شافتها على وجه
قطعة الخبز، فقالت إن ديت وجه العذراء ظهر لها على قطعة الخبز، وتصورت وانتشرت انتشار كبير جدا على مستوى العالم. في ناس تانية شافت مثلا في أحداث 11 سبتمبر في الدخان وهو طالع، لو ركزتوا كده على الصورة هتلاقوا فيه صورة وجه، ففعلا ممكن يعني يظهر فيها داخلها صورة وجه قبيح، وسموه وجه الشيطان. وممكن لو دققتوا ممكن تجدوا فعلا الشكل ده، بس ده شكل تخيلي، ده دخان طالع، يعني امر غريب. بل ان هو كمان في شعر الملكة إليزابيث، في شعر الملكة في برضو وجدوا يعني حبوا يعني تخيلات اظهرت صورة وجه الشيطان ده. طبعا المسألة لم تتوقف عند كده، هات بقى من اول مثلا في الحرائق في الثورة السورية، واللي بيحصل في سوريا، واللي بيحصل من يعني حرق للأماكن كتير جدا. ففي دخان طالع شافوه بعض الناس انه يعني يرمز الى ايد وصبع التوحيد، اصبع التوحيد وشهادة لا اله الا الله ومحمد رسول الله. برضه هذا نوع من انواع التخيل، يعني ده دخان طالع وهو بدأوا يجمعوه بحيث يظهر الشكل ده. وطبعا يعني يعلم الله سبحانه وتعالى بهذا الكلام، وهو طبعا ما يعني التفسير العلمي له هو انه عبارة عن يعني الظاهرة اللي احنا بنتكلم عنها دي. نيجي بعد كده الى السحب بقى. السحب ده موال كبير طويل خالص، كل واحد بيشوف مثلا لو في جماعة، واحد بيحب او واحد عايش حالة حب، دايما هيشوف قلوب في السحاب زي دي كده، يعني هيتلاقي عايش كل شوية يبص على السحاب يتخيله اللي بيرسم له قلبه ويرسم له، يعني عشان يعيشه معاه اللحظة اللي هو عايش فيها دي. ممكن ناس مولعة بالأسماك مثلا تبص في السحاب تلاقي كأن السحاب تحول، كأن السماء تحولت إلى بحيرة أو بحر فيها مختلف أنواع الأسماك. يعني أدي سمكة بتعوم، وبعدين بعدها حاجة أكبر من كده، سمكة أكبر أو الله أعلم ده شكل حيوان وده شكل حيوانات بحرية يعني. ودي سمكة مثلا بتلعب باليه أو بتلعب ترقص مثلا أو حاجة زي كده. وديت مثلا سمكة كاملة الأركان، هي شكلها واضح تماما، سمكة بتعوم في السماء، يعني سمكة بنية كده لونها جميل بتعوم في السماء. وغالبا الصورة فوق صحراء، يعني السمكة فوق الصحراء وبتعوم في السماء. بعد كده في صورة حيوانات كمان ممكن تظهر، ممكن مثلا ده شكل من أشكال مثلا ثعلب أو ديب يرفع رأسه للسماء كده وبيعوي مثلا، ممكن الشكل ده يشوفوه ناس بالكيفية دي. وده حصان طبعا، والحصانة كتير خالص في السماء يعني. وده فيل، ده صورة فيل، وادي حصان كمان. ده الناس تصورت على فكرة ان ده يعني ملك او ده حصان لملك من الملائكة، يعني دي كلها تخيلات مجموعة من السحب، وهي عبارة عن ظاهرة البرازيليا اللي احنا بنتكلم عنها دي. برضو في زي ده حيوان شبه الخروف، شبه حاجة زي كده، ممكن برضو ناس تشوفه كده، وخاصة يعني إذا كان أيام قبل العيد الكبير أو حاجة زي كده ممكن ناس تشوف الموضوع ده. نيجي بعد كده على برضو ده حيوان ممكن حيوان زي الدب، زي حاجة زي كده، ممكن برضو الناس تشوفه بهذا الشكل. وده مثلا الناس اللي قطة صغيرة أو نمر صغير، يعني حاجة شايفينها كده كتكون سحابي، شافوه شبه
هذا الشكل يعني كأنه نمر. في أشكال تانية، ومثلا واحد شايف حاجة زي الكائن الخرافي اللي اسمه التنين اللي بيطلع النار من فمه، يعني ممكن يشوفوه برضو في الايه في السحاب. نيجي بقى صور الايه البشر، ممكن يشوفوا صور بشر كتير في السحاب، صور بشر أشكال وألوان وهيئات، حاجات برضو تخوف وحاجات هادية وحاجات حكيمة. يعني ادي صورة انسان، ده شيخ كبير او انا كده شايفها كده، ربما غيري يشوفها اشياء تانية. يعني انا شايفها كده انها ممكن تبقى عبارة عن ايه، عن يعني شيخ كبير او يعني انسان كبير السن او حاجة زي كده. ده برضو نفس الموضوع بقى، ده واحد كده شكله هائم، شكله سرحان، شكله في ناس ممكن ترى ان ده يخوف، وجوه في خلفيته، في يعني خلفية رأسه في صورة تانية لإنسان مفزع تاني ورا منه، كأن الإنسان السرحان ده مثلا في شيطان بيوسوس له من وراه أو يقوده أو حاجة زي كده. يعني ممكن أي إنسان يفكر أي تفكير شبه كده. بعد كده ممكن برضو الإنسان يشوف صور لإنسان شبه الحكماء كده، كبير السن وهادي ووقور وحاجة شبه كده يعني. برضو في صور تانية لواحد شبه الحكماء والعلماء بتوع بيزنطة أو اليونان، أساطير اليونانية. ممكن يشوف برضو واحد بالشبه ده، برضو يكون شبه كده. الفكرة بعد كده واحد ممكن يكون في حالة نفسية يعني سيئة، أو بإنسان يكون بيخاف ويشوف في السماء كأنه شبح. وهذه الصورة مثلا لواحد شاف في السماء صورة، أو إنسان شاف في السماء صورة تخيلها صورة شبح، وأكيد الشخص ده فزع يعني لما جرى وتعب. دي صورة يعني كوكب المريخ، ولما جت الصورة ناس تخيلت ده في إنسان جالس، والغريب إنها مش إنسان ولا شيء، ده صخرة وعلى شكل هذا الشكل تخيلوا الناس إنها إنسان جالس بالكيفية دي. في برضو من صحراء في المريخ كان فيها رمال تجمعت، فالناس شافتها على شكل فيل، وحقيقة ما هيش فيل ولا حاجة. الشكل ده لو شفتوه حضراتكم هتقولوا ده عين، مقلة عين، يقينا أبدا ده عبارة عن مية فيها صابون وبعدين بتتصرف، فعملت الدوامة ديت فظهرت بصورة بصورة العين دي. وطبعا الجماعة المغرمين للقهوة وبيشربوا قهوة كل يوم، ممكن كل يوم يشوفوا فيها شكل معين، وهو يخضع لحالتهم النفسية. الظاهرة ديت لها يعني بتكون البرادوليا دي الدينية أكتر انتشارا، يعني مثلا زي ما قلنا في العذراء مريم، وموضوع اليد اللي هي كانت اترفعت، أو صورة الحصان كأنه يعني حصان للملك اللي جاي ينصرهم أو حاجة زي كده. يعني إيه، كأن الإنسان بيستمد البرادوليا دي، بيستمد منها القوة، كأنه يريد أن يرى، وزي ما بتشوفوها كده أن يرى اسم الله في كذا وشجرة ومش شجرة. دي عبارة عن بردوليا مش أكتر من كده. يعني هو تخيل، ممكن أنت تشوفه أنا ما نشوفوش أو العكس. البردوليا ديت كمان بتكون لها يعني عدة أسباب. يعني أولها إنها حاجة زي الإسقاط كده، كل واحد عنده ميل في يعني إن هو يعني عايز يطلع حاجة من جواه، فبيشوفها بره، كأن الصورة اللي احنا بنشوفها بره دي احنا اللي بنخترعها علشان
نطلع الايه اللي جوانا في هيئة الصور دي، ونتكلم عنها ان احنا شايفين في القمر صورة معينة، شايفين في السحاب صورة معينة، كأنه جوه استسقاء. ساعات كمان بيكون عند إنسان هوس بالخوارق وأشياء غير طبيعية كده يعني، وإنسان متأكد من وجود أشباح هيشوف أشباح. اللي بيقول فيها مثلا إنه هيشوف حاجة في السماء هتدينا علامة، هيشوف يعني، هو هيكيف نفسه إن يظهر له الإيه، تظهر له العلامة دي. نيجي بعد كده إن استفاد إزاي العلماء منها استفادات كبيرة جدا يعني. استفاد العلماء منها في شخص اسمه دكتور نفسي، طبيب نفسي اسمه رورشاخ. رورشاخ ده اشتغل عليها 10 سنين، اشتغل على الموضوع ده 10 سنين وهو يعني مات صغير. فرورشاخ ده عمل ايه؟ عمل اختبار للناس، يعني المفحوصين اللي عنده، اللي يجيله عنده يفحصوا. الفحص النفسي اللي عمله له ده او الاختبار النفسي عبارة عن بقع حبر. البقع الحبر ديت يعني اتعملت بصورة عشوائية، يعني بصورة عشوائية ادهاله، بس هي موزعة بصورة تبدو عشوائية ولكنها منظمة ولها أشكال مدروسة. فعايز من كل واحد يشوفها يقول هو شايف ايه، يقول هو شايف ايه. وقدم على كده 10 صور متتالية بيدوهم لكل إنسان، يسأله أنت شايف إيه، ويسأل اكتب لي اللي أنت شايفه، الألوان، الأشكال، اكتب لي كل اللي أنت شايفه. وعمل كتاب اسمه التشخيص النفسي، بيتكلم بدأ فيه بنقاط الإيه، الحبر دي، بحيث إن رد الإنسان اللي هو شايفه بيطلع اللي جواه، اختبار نفسي بيطلع الانفعالات اللي جواه. الراجل رورشاخ ده قلت لحضراتكم ان هو مات صغير، لكن اتكتب عنه حتى الان اكتر من 3000 كتاب بيتعاملوا. حتى الاختبار بتاعه ما خدش شهرة وهو عايش، بل بعد ما مات، وهو مات صغير زي ما قلنا. هذا الرجل يعني توفي سنة 1921 يعني، أو بعدها بقليل يعني. هو طلع الاختبار بتاعه سنة 1921، اختبار بقع الحبر ده. وحوري حضراتكم الصورة ديت، وحاسبكم انتوا بقى تبقوا ايه، تسألوا نفسكم انتوا شايفين ايه، لان ده اختبار وده كبير، وده يعني اختبار له 10 صور مش واحدة بس، ولكن دي فكرة يعني أولى مبدئية عن اختبار رورشاخ، وعن موضوع البرادوليا ده. وده يعني أعتقد موضوع إحنا كلنا مرينا بيه، وكل الناس يعني شافته، أو كل الناس تعايشت معاه. والغريب بقى اتضح إن إحنا كلنا يعني عندنا موضوع البرادوليا ده. يعني اتضح ان كلنا عشنا الموضوع ده، وكلنا عشناه، ومش كلنا بس مش عارفين اسمه، او مش عارفين انه ظاهرة مرت على ناس كتير جدا في حياتها. والسلام عليكم.